بحمد الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم على وسلم يا مذاب رحمة الله صلى الله وسلم مولاي يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم يا مذاب رحمة الله يا رحمة الله للخلق فضلا من الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم يا مذاب بخيلة الله وذخيرة خلق الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم يا مذاب رحمة الله رسول الله وزين أنبياء الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم يا مذاب رحمة الله رسول الله وزين أنبياء الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم يا مذاب رحمة الله رسول الله وزين أنبياء الله يا مذاب رحمة الله مرحبا على وسلم مرحبا على وسلم
وسلم وبارك عليه صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الظاهر بتنزلاته العلية بنفسه لنفسه على نفسه بلحظية الرامز بتفصيلها والمسرح بقوله تعالى رفيع الدرجات بالإجماع والصلاة والسلام على وحدة وجوده وواحدية شهوده تنزلات الإيجابية والإمكانية وسلم متدلي من أضاج ترك في تنزلات الذات والصفات والأفعال مفتاح مغلاق الوجود من كنز الأمعي بالمحبة الذاتية إنسان الكمال بالمراتب الحقية والخلقية عدمية الصورة وعين وعلى آله وأصحابه نبي الإمداد والخارج معارف رجال الفجورات الربانية خصوصا البرة الظاهرة والسلالة الفاخرة المتدافعين انساك الجمال وبعد فيقولون إبراسنا الظاهر وقلسنا ونستاثر الماهر المنور الظاهر الباطن وإنحة العبودية مذاب الحقائق كشف الدقائق مودع الخفي مزيل الإشكاء النسب الصريح والأقل الرجيه والنطق الوسيع والصدر الفصيح وقول أوداع الشرعية والأقياه من مودته إيمان وبغضه خسران كما ورد في أخبار بلا إشكاء مظهر معارف الحقيقة المحمدية عشر متوجه طريقة التجارية بذل الجهد فيها بالكلية وارد عذب السار والصافي ويدي المستسقي من رحيق الموتوم وسر سبيلها مربي المريد العافي في همة السالك منور بصائر المشاهدين وصف الأرواح المقربين إلى الخضرات العليا وجعت لكيده كل بودة سرات النجاة ميزان الحق للنصرة إلى الله حول الاتساع سيدنا سيد محمد بن مختار المختار الأقوال وأفعاله من الخرجة القدسية الملامك يدبر ظاهر المطهر وللأدناس والأرجاس في القدم والأذى سابق ميلاد الحقيقة المحمدية بتنزلاتها مع مولد للشريعة في أطواره البشرية ومع أبهاز ومع صحة معاني وجزالة مباني ومع لذة سمعه فلله الروح أستفتح باب الكرم والجود بعزم أسماء ذات العليا وأستعين بقوة المالك المعبود العزيز المتعال وأبذل وسعي في حمد من وفقني على نظم هذه الدور السنية شاكرا لألمه من حيث لا أحصي ثناء عليه وكما أثنى على نفسه بنعوت الكمال مهديا أكمل الصلوات وأزكى تسليمات على كل تجلشات ذاتية مترضيا على أرباب جميعيته من الصحابات والبنين والزوجات والأهل مستمثلا يادي الكرم والجود من فيض الرحمة الإلهية مهتديا بسروج عنايتها إلى اتخاذ الدرر تنظم في مولد إنسان الكمال راجعا إدراجه في من توجه ألفاظهم من الزلاليات